تنويه، هذا محتوى ترفيهي نابع من القلب. مش مديت الحيط وش الجيد كيف شقيد يا جدع انت يا جدع بقى بالراحه بقى دي. مرحبا بكم في سلطة عن بلانة، حلقة جديدة بتبقى بلاك اند وايت بعداد وشاقي. جماعة الحلقة دي خطيرة وخطيرة بجد. جدا ده حقيقي خطيرة ياوي بعود الأيام، حاجة كده من زمن الفن الجميل روايح ونسيء. قلت من زمن ايه؟ الفن الجميل. لا عملت حاجة وانت بتقول شم ريحة شم ريحة الزمن. الزمن الزمن ده مش الزمن اللي هو يخص تونس، لا يخص القناة دي. سلطعون سلطعون الناس القدامى هم اللي يفهمونا ويحسوا بينا. ده حقيقي زميلي. قولي معنا ايه النهاردة؟ جنجون، جنجونيات ملك الفنون. لازم انا كنت لسه قايلك من شوية فتحنا حقيبة الذكريات. ده حقيقي وقعدنا نتفرج على الشغل القديم. حصل كلهم لجنجون يعني، خاصة براني. يلا بينا تراك براني، والله العظيم كان جامد. نزلوا تفرجوا عليه. طب يلا بينا يلا بينا. استرك اسمه ايه؟ زين الزين. الزين ازاي؟ وبلغة اخرى الزين ازاي؟ ما يشوفوا خاوي حتى كده بحنين حتى بحنجرة زنجون يعني. ايوه يلا بينا يلا بينا يا جدعان. قبل ما ندخل في التفاصيل دعونا نعمل لايك وسبسكرايب وتفعيل الجرس، تروح على الانستجرام وتروح على الفيسبوك وتسويش قناة دادي شاكب العربي، ونطلب من الاخ دادي ان ياخدنا في رحلة الى ما وراء الشلحات ويدخلنا في التفاصيل. والان يا سادة الجماهير موعد الدخول في التفاصيل. وحشني صوتك. سيدي ابو سعيد. خش عليها بحنجرتك كده. يا زين الزين قولي لي يا زين الزين، خلي ديري محتار ومش لاقي بيروين، جمالة قلبي تشعل نار وخيرك بين العينين، دمي سلاح بار خاطر قلبي يتين. واحدة واحدة صوته ده انت وجعت. واحنا استلقيناه صوته. استنى مهم. صوته يا اخي يا زين ازاي؟ صوته يا اخي بيغسلني من جوه يا اخي. هو بص هو بعيدا عن صوته دخلته على المايك، دخلته على المايك بيدخل بتحسه بيعمل اشياء مش حلوة في المايك. وحشت حاول اكتر من كده يعني بياكل المايك معروفة بيهجم على المايك معروفة يا باشا. يا جنجون قدام مايك يا عنفوان كده بيحصل. خش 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 خش. يا زين الزين قولي لي يا زين الزين، خلي ديري محتار ومش لاقي بيروين، جمالة قلبي تشعل نار وخيرك بين العينين، دمي سلاح بار خاطر قلبي يتين. يا زين الزين قولي لي يا زين الزين، خلي ديري محتار ومش لاقي بيروين، جمالة قلبي تشعل نار وخيرك بين العينين، دمي سلاح خسر غش حريق ومريولي عرب وعسر غير احساس بريق. حاسس بروحك محاسر داخل للغريق وعارف روحي ونواصل وإذا كان لي حاسر وإذا كان موجود بغضك كان أحسن. شوية ترانزيشنات. لا أنا كنت عايز أشيل أصلا صوت الترانزيشن. شوية ترانزيشنات محترمة في فيرس هنا تقال في شوية رايمز محترمة حرفيا محترم. انا كنت كان نفسي يشيل صوت الترانزيشن مع احترامي لي. فعادي ممكن تسمعها اوديو هاي مش هتلاقي فيها صوت ترانزيشن، بس الصراحه شويه ترانزيشنات محترمه. يلا ما خسرش خسر غش حريق ومريولي عرب وعسر. بص ما عندي ما خسرش خسر غش ما عندي ما خسر اش خسر غير شيح حريق ومريولي عرق وعصر. يريح شيح ريكو ومريولي عرق وعصر عرق وعصر.
تعبان يا ابويا يا جدعان على الكلام. يا الراجل ده بيجيب كلام صعيد، تحسه كلام صعيدي صعيدي، كلام كده اللي هو بينزل صعيدي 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 إيه؟ صعيدي مش انت بتقول صعيب ولا صعيدي؟ صعيدي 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 حازم الكلام بتاعه من لا يوجع. ايوه الغز ما يتشطحش، خسرش خسر غش حريق ومريول يعرق وعسر، غير احساس بيك حاسس بروحك محاسر داخل للغريق وعارف روحي ونواصل، وذاك اللي حاصل وذاك الموجود بغضك كان حسود حاسد عدوك اللي بدي البود ويحسب لك في اللي كسب انت المخ فاسد بربي فيش تقارن مكبش في بحثي حارن وعمري ما جبت البازل دوار الليل طاير كي دوار الليل قلت الرب وقيل ما تفيد الشعذار انت خيرنك خير يا زين الزين قولي لي يا زين الزين خلي تيريني محتار ومش لاقي بيروين جمرت قلبي تشعل نار وخيارك بين العينين كمي سلاح بار خاطر قلبي لي فيه ماني نخدم على جيبي نخدم على عائلة خدمة عز البرد عز الليل عز الجايلة حتى كان قريبي خيارك في المخيلة داني متفرد وما ترشد معي سايلة ماش اللي تلحيت واش لقيت كيف شقيت يا جدع انت يا جدع بقى بالراحة بقى بالراحة على التاريخ ده يا جدع بقى جدع بقى جدع في ايه يا جدع انت يا جدع تقسيمة الكلام وهمة كمي سلاح بار خاطر قلبي يكيه ماني نخدم على جيبي نخدم على عائلة خدمة عز البرد عز الليل عز الجايلة حتى كان قريبي خيالك في المخيلة وحداني متفرد وما ترشد معي سايلة مش اللي تلحيت واش لقيت كيف شقيت اش مزالي كيد دنيا مزالت مغايمة ماما قلت عييت ولا ملت ولا مليت قلت انتش بيك تفيد تعرف بلي مشي دايمة واللي بشتي جيتي مشيت الوراك حقي جيت افق بالفريع بالعراك حقي جبتو بيدي حد لا جيك عداك مرة عاود شك شكون عدوك شكون معاك كي دوار الليل طاير كي دوار الليل ترمي جناح مكسورة دار وما بيرضى بالقليل راضي بالأقدار قلت الرب وقيل ما تفيد الشعذار انت خانك يا زين الزين قولي لي يا زين الزين خلي تيري لي محتار ومش لاقي بيروين جمرة قلبي تشعل نار وخيارك بين العينين دمي سلاح بار خاطر قلبي بام بام با بام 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 با دي جرعة أدرينالين في الدم تصير قلبي لسه صغير قلبك انت كبير محتاج فيتامين أو كيتامين اختار يا زميلي اللي تحب عليه ايه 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 شنو هذا شنو هذا شنو هذا يا جنجون شنو هذا ترك ده في شوية كلام في شوية كلام يا جدعان عالسنترك حقيقي التراك ده فيه ريحه من ريحه زمان لا مش هقول لك اكتر من كده لا في كلام تقيل قوي في ريحه من ريحه جنجون زمان واللي عارف جنجون زمان فاهم الكلام على ايه للامانه ده سواء كان لحن او كلام انا مش عارف هل انا كنت مفتقد جنجون ولا هل التراك جامد قوي لا مفتقدينه كده عارف انت الاحساس اللي هو لما تبقى جعان قوي تاكل فما تبقاش عارف انت جعان ولا الاكل هو اللي حلو قوي مفتقدينه لا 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 بس هو حلو لا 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 يا راجل احنا متجننين على المزيكا من ساعتها انت بتتكلم ازاي عجبني طريقه حذف الكلام على البيت حذف حرفيا حذف الكلام مش رص الكلام على البيت حتى حذف الكلام على البيت وتقل الكلام نفسه جامد جدا اه يعني انت لو ركزت في كل بار جامد حلو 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 يعني ده حقيقي في حته من بتاعه زمان اسمعوا مني اسمعوا مني حقيقي والله جنجون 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 شد حيلك يا جنجون اه والله زمان يا اخي انا الترك ده محتاج اسمعه تاني كان في واحد اقتراح حياله في الجنب كان طالع ريكومنديشن هنا بس ايه ممكن نعمل له ليله والله احنا عملنا له ليله تيجي نعمل له ليله تاني والله العظيم تعرفوا يا جماعه في 2 3 4 كده الواحد نفسه يعمل لهم ليله لوحدهم ده حقيقي جنجون بلطي بلطي مسلم مسلم ايه ده انا فاكر كنت اقول بالترتيب ده والله العظيم مين تاني جراندو دروز كاسو كاسو
لا في في كلايبي في جي يا بليدو البرتيتا دي انت فاهم والله العظيم نفس الواحد يرجع كده. خلونا نعمله ليله نسموها ليله كذا. ايش تقدعان اذا هذه كانت حلقه اليوم برنامج كوبلاك. انا وايد كان معكم مستر دادي شاقي صلاح.